السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ المتنوع. اليوم جبت لكم وصفة الموخيتو بأبسط طريقة. عندنا هنا حبة تاع القارص بها بقشورها مغسولة، زوج حبات نحيت لهم القشور، كمشة تاع النعناع مغسول وخضر، إطرة تاع الماء وكاس تاع السكر. نجيبو هنا ال blender تاعنا نحطو كلش، تقدروا تستعملوا ال bras mixeur اللي عندكم تقدروا تستعملوها. نحطو كلش على ضربه ونجيبو كمية من الماء من الاطره تاع الماء تاعنا ونغطيو بها الخليط ونروحو نميكسيو. ما نكثروش، juste زوج ضربات ونحبسو باش النعناع ما يطلقناش المروره تاعو، ما نبقاوش نرحيو ونعاودو باه ما يطلقش المروره. كما تعرفوا النعناع يدير المروره. ونجيو هنا ونحطو الاطره تاع الماء نكملوها بعد ما صفينا الخليط تاعنا كما راكم تشوفوا. هنا الصفايه انا درتها exprès تكون عريضة باش يهبط شوية تاع النعناع للمخيطو تاعنا باش يجي باين. نتوما لكن ما تحبوش هذاك النعناع في المخيطو صفي بصفايه تكون رقيقه. كما راكم تشوفوا هنا المخيطو تاعنا راه واجد. الحلاوة تقدروا تذوقوا وتزيدوا اللي يحبوا حلو، ولكن de préférence يكون حامض. كما تعرفوا المخيطو يجي حامض. هنا شوفوا راه واجد. نتمنى تجربوا الوصفة وتنال اعجابكم وشهيتكم في الجنة. سلام.